الو. الو. ليه ظهرت؟ بالغلط. طب شو خصك انت يعني؟ بدك تعمل تلعب دور؟ لا بدي العب شو اسمه. شو؟ هيك انا حر، انا بدي ما حدا يحضر، بعمل live عشان دب ولا stream، عرفت؟ ايه حطني شوي leader نلعب. شو بعرف انه ما لي خلق العب بقى هيدا، نلعب انه playground بس انه عادي team tilted بلا السيف. okay. بس اعملها no fill، اعملها no fill. هي no fill. لا هي fill. okay والله كانوا عم يحضروني ثلاثة، فلوا كلهم. انا عندي 13 comment. oh man ما في حدا يحضرنا. يا الله عبودة، كانوا عم يحضروني ثلاثة، كانوا عم يحضروني ثلاثة، كل حق عليك. ليه؟ ظهرت، بس ظهرت علقت عند اللعبة، بطل فيني اظهر من المنيو، اضطريت ارجع اعملها restart ل Fortnite. Bye. ايه عملت لك بوس X. لازم هلا يظهروني هن. فيني بوس X كل شيء بس ما قدرت اظهر. Oh man. Okay. عندنا ال explosive ولا SMG؟ ايه؟ ايه ايه. okay نشتري trap. فيها شي. امتى فينا نبلش؟ بال 45. 45 كسرتها. انا ما معي meds، ما معي شيء. لا امشي. SCAR SCAR SCAR، انا معي SCAR. هي SCAR SCAR، احلى شي ال SCAR. مسموح اكتر شي 100. My viewers have gone now. It's okay. مسموح Deagle؟ ايه. Okay, I will get Deagle. Hello Deagle. والله بحط هالاشياء براد. اوه pump، nice. The pump is pump. وين اياه chest اللي على الكرسي؟ Happy holidays. نعم. فاضل بدي اروح اتوضى وصلي، okay الظهر. يلا استعجل، لا مش استعجل يعني، المهم خلص. Okay يلا جاي. لا لعبة حلوة ما شي يعني انه بتسلي اللعبة وكل شي حلو، بس انا مصيبتي هلا بال streaming انه هي ال consistency تبعولتها. مثلا مثل انه بتعمل stream بس تخلص من هيدا ال app تظهر من ضل يوم stream، بيقف ال stream، فوت على ال app، بعدين فيك تبلش stream تاني. يعني هذه هي المشكلة. انا في Fortnite تبعيتي ما بعرف ليه بطل فينا اعمل select ولا شي، يعني اتحرك بطل فيني. Okay, no sync. Okay, still nothing. خي حشر الشوني invites نازلين كلهم رشين في invites invites invites. الو. الو. جيت. Okay. شو معك سلاح؟ كتير. SCAR ذهبي، pump جديدة ذهبي، Deagle purple، و Bolt ازرق. اوف، من وين كل هيدا؟ كله من بناية واحدة اصلا، ما كتير لوت، كل لوته بناية و chest واحدة من التعمير. يلا دي اجي. okay، رجعنا بعد ما اعمل حدا tune in على stream. okay، بنبلش على ممنوع تحمل mini potion قصص كمان، okay؟ مع Chug Chug. okay، مع Chug Chug. بفهم ليه حاطين هيدا هون؟ نص ال vending machine جايين بنص. لك عبودي، انا حامل Chug Chug. okay. حلو. يلا على 3 2 1، بلشنا. يخرب بيته، هلا حيعبي Chug Chug. على فكرة وقف وقف، رجع فيك شاب Chug Jug وعامل هذيك الشغلة اللي عملتها هذيك النهار، انه فينا نحن وبالعالة نعمل bounce pad. خلينا ما بعرف انا اعملها. بس بتقعد بتعبي دراج، بس بتقعد بتعبي دراج لفوق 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 لفوق. بعملها انا، بس بدي الاقي انه شيء، انه potion، ما معي شيء انا. عميل قبل بس افتش. حملها فوق على الترامب هون، اذا درام بدور. ما بتفرق وين. okay. جربت تكسرها؟ لا والله. لا، انت اللي طلبتها ما انا. ما عم بكسرها. الحاكي انا عم انت اللي طلبتها. عم بعد شوي صغيرة بعدين بوقف. okay بكفي هالقد. بكفي. okay يلا بلشنا. بس خلينا بس نعمل protection اكثر بلا ما تتكسر. هلا رح نحارب. ما تخاف انا ما بكسرها، ما بعرف عين. okay. يا علينا على ال pistol. اي pistol معك؟ شو معك؟ super pistol؟ Deagle. ال super pistol ما جايب Deagle. سبتك. headshot 156. لا يا الله كم سبك headshot صابت برقبتك. okay 360. صح. هاي شو بك؟ يي بتطقني headshots. معي 1 HP. ما بعرف شو ليه ما عم بستحكم ال sensitivity كتير. لا عم بوقف ينط فجأة. يي حطيت درج. انا اصلا كنت بدي احط تراب بس لحولت كنت عم حطيت درج. ما كني عمير. ليه؟ وين اجى هذا الدرج؟ ما شفته. حطيت. هاي يي اي حرق التشليط. ما اجى هذا. كان شو هلا بدي اكسر لك ال trap. يي علينا وين اجى؟ حاش. قواص. يي 150. شفتك 156. صار لي ساعة ما بتنكسر، ما عم ينكسر هذا cozy campfire، ليه ما بعرف. ما عم بيعمل، ما بدي العب خلص. عملت headshot بالدقيقة، صرت aim بس aimbot بالدقيقة. ما اخذت لي sensitivity اكيد. شفتها؟ شفت ال aimbot؟ لا لا، انه اذا اخذت لي sensitivity تبعول ده اكيد اكيد aimbot تيجي. يحرق الها. يا لاينا الله، شو ال pump اللي عليك؟ pump زرقاء بيطقني فيها، انا pump legendary عم تطقني مع deagle. ال aimbot deagle is mine. حياتك واحد. اي ما لازم تعيش. ما فاشل. لا no. انا ارتكعت. ايه ما في شي مشرش، ما كان في سلاح واحد مشرش. انا بطلت سيبه حقي ضربة pickaxe. بسم الله. خي كيف زبط هيك؟ كيف صار لي ساعة بعد بحط حتى trap، هو بحط لي trap واحد بسيط. لا انا صبتك headshot. اليوم بطلت عم بعرف العب، اليوم بطلت عم بعرف العب. يوم بعرف العب يوم ما بعرف. يعني بس عشان عم بربحك يعني انا ما عم تعرف تلعب. خيي ايه ما بعرف العب، شايفني عم صيب؟ عادة deagle بصيب انا فيه كتير ضربات. بدك ضربة حياتي كتير. خلص حش المحل trap. يا الله حش المحل trap، قوم انت trap trap. ايه يلا سيدي بس بدي افتح الباب. يلا حشيت المحل trap. ما فيك تفوت. ها عشان هيك كلهم كانوا عم بيحكوا معي وعم بيقولوا ما حدا راح. bye. ايه ما في trap جوا؟ trap. يحرق بيرو baby. صار لي ساعة بحش trap. قد راح حش traps. I am not running away. لعن الكذب. الله بتحداك تفوت لجوا انت بعد هلا. تتشردق لك بشي 700 تريليون trap. let's طب والله مش هيك ضلك عم كيف تطلع، كيف موتك انا، كيف قل لي كيف؟ ما اعرف، فهمني. نعم. يلا. كوروكا شو؟ ولك عم عم بلعب. يحرق انها اي بامب. مالي خلق ابغى العب خلص. قد ايه صار له elapsed ال broadcast؟ لا احد الله مالي خلق، عم بلعب مريض. Okay sorry، بدي طفي ال broadcast. Bye, thank you for watching the broadcast.